السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X والزاوية Y في الدائرة التي أمامنا. معنا هنا دائرة مركزها O، متواجد في الداخل مجموعة من القطع المستقيمة تجمعت معا وكونت نهلة في شكل موجود اسمه A B C B. هذا الشكل بيحتوي على زاوية C هنا 2x ناقص 15، وفي زاوية هنا عند المركز زاوية Y المطلوب إيجاد قياسها، وفي زاوية أخرى في الأسفل عند B X، زاوية اسمها X المطلوب إيجاد قياسها. وعندك هنا مماس PQ هنا موجود بيمس الدائرة من الخارج. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ عرض الفكرة والطريقة. هنا بالنظر عند المثلث اللي أنا ظللته هنا باللون التركوازي، هنا عندك المثلث BAB. هذا المثلث عايزين هنا نتذكر مع سويا نظرية الزاوية البديلة أو نظرية القطعة البديلة اللي كانت بتقول لنا هنا معنى دائرة وفي 3 نقاط A و B و B، هنا 3 نقاط وقعوا على الدائرة وكونوا له مثلث كما نرى أمامنا. فأصبح معاك هنا أن الزاوية اللي باللون الأحمر هنا لو فرضنا أنها X، يبقى الزاوية اللي بتمثلها بتساويها هذه الزاوية بالتبادل طبعا. وهنا نفس الشيء لو دي Y، يبقى إذا دي هتكون مماثلة لها بتساويها. ونفس الشيء هنطبقه هناك عند الشكل الموجود معنا. فبالتالي ان زاوية A هنا هتكون بتساوي X، هذه الزاوية بتساوي هذه الزاوية هنا طبقا للنظرية السابقة. طيب هنبتدي ان احنا نركز وننظر للشكل الرباعي المتواجد معانا، الشكل A B C B. هذا الشكل اللي انا ظللته باللون الاخضر، تلاحظ ان كل رؤوس زواياه هنا بتقع على الدائرة. هنا كل ال4 نقاط هنا على الدائرة، معناها ان هذا الشكل ليس رباعي فقط وانما هو رباعي دائري. والشكل الرباعي الدائري له خواص خاصة. نجد أن الشكل الرباعي الدائري كل طبعا زواياه بتكون على الدائرة، تقع على الدائرة. ومن خواصه أن كل زاويتين بتكون متقابلتين، يعني الزاوية زي دي وهنا وبي بيكون مجموعهم كام؟ 180 درجة، ده من شروطه. ونفس الشيء الزاوية سي هنا والزاوية ايه هيكون هما الاتنين مجموعهم بيكون 180 درجة. وبالتالي بناء على هذا الكلام هناخد الزاوية A والزاوية C الاتنين هنا مع بعض. هنا عندك ان X زائد 2X ناقص ال15، الاتنين الزاويتين دول مجموعهم بيكون 180 درجة. فبالتالي X و2X يعني 3X ناقص ال15 بتساوي ال180 درجة. ببتدي ان انا هنا ازود المعكوس الجمعي، هنا ازود 15 للطرفين. فبالتالي هختصر هنا هيكون معاك ان 3x بتساوي 195 درجة. اقسم على معامل x الا وهو الثلاثة، فهنقسم هنا على 3 واطلع هنا قيمة الاكس بتساوي، لما نقسم 195 على 3 يدينا 65 درجة. ويبقى إذا وصلت الأول مطلوب وهو قيمة x ب65 درجة. وبالتالي هنا الاكس دي اللي كانت احنا حسبناها هنا، دي الجزء ده هيكون ب65 درجة. وأيضا لأن ده بالتبادل هنا بيساوي بعض، يبقى دي بتساوي أيضا إيه 65 درجة. أصبح هنا البحث عن واي، ونجد أن واي هنا زاوية مركزية موجودة هنا معانا. ونحن نعلم أن زاوية هنا لو جينا نشوف الزاوية اللي موجودة هنا دي بتمثل زاوية محيطية، لأن الاتنين اشتركوا في نفس القوس. الزاوية المركزية اشتركت في نفس القوس مع الزاوية المحيطية. ونحن نعلم أن الزاوية المركزية تكون ضعف الزاوية المحيطية. يعني إذا زاوية واي هتكون قيمتها بتساوي ضعف ال65، يعني 65 تضربها في 2 يكون الناتج 130 درجة. وهذا هو المطلوب. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.